انا كده خلصت الصف بتاعي وبدأت اعمل اخر حاجة في الصف، اللي هي المنزلقة اللي هعملها في بداية البداية اللي عملتها، اللي هي غرزة الحشو. هبدأ ادخل فيها بالشكل ده واعمل منزلقة، وبعدين بدخل في السلاسل اللي وراها وبعمل غرزة حشو، وبعدين اعمل سلاسل واحد اتنين، وباجي هنا فوق السلاسل اللي انا عملتها بعمل عواميد كده، 2 عمود، 3 عمود، 4 عمود. بعد السلاسل، طبعا انا السلسلة الاولانية بحسبها معايا عمود، ف بعد العواميد كلها واعمل على عدد العواميد اللي انا هعدها، هعملها 12 عمود بلفة في كل السلاسل اللي عندي ده. فوق كل ال9 سلاسل دول بعمل 12 عمود بلفة. تمام. في كل مرة وفوق كل السلاسل اللي انا عملتها بعيد الخطوة ديت، بحيث ان انا اعمل في كل مرة 12. تمام. باجي اخد الخيط وادخل في السلاسل اللي وراها على طول، وبعمل عمود، 2 عمود، 3 عمود، 4 عمود، 5، 6 عمود، 7، 8، 9 عمود بلفة، 10، 11، 12. باخد الخيط كمان وهعمل كل الصف بتاعي بنفس الطريقة ديت. بلاش اطول عليكم، وهوريكم الشكل النهائي للمفرش. كده شكل الخطوة بتاعتي، وهبدأ بالخطوة الاخرانية اللي انا بأنهي بيها، وهعمل منزلقة زي ما احنا اتعودنا. الخطوة اللي جاية انا بعمل ال3 سلاسل بطلع بيهم. في الخطوة دي انا بعمل 3 عواميد بقفلهم مع بعض بمنزلقة، بس انا باخد ال2 عمود دول الاول، وبعد كده بعمل 2 سلسلة. هاخد العمود التاني في الاخر خالص، اخر السطر. بسيب عمود وادخل العمود اللي وراه واعمل عمود بلفة، بعمل 2 سلسلة، وبسيب العمود اللي عليه الدور وبعمل اللي وراه عمود بلفة، 2 سلسلة، بسيب واحد واعمل التاني واعمل عمود بلفة، واعمل 2 سلسلة، وباخد وبعد اللي وراه، بسيب ده واشتغل اللي وراه عمود بلفة. تمام. باجي 2 سلسلة وباجي على العمود الاخراني، وهي ديت اللي احنا هنشتغلها. بشتغل عمود مش بكمله، وبحوله على الابرة. العمود من الناحية التانية، ال12 التانيين باخد اول واحد وبحمله، تاني واحد وبرضو بشتغله مرة واحدة، وبحملهم ال3 مع بعض واعملهم منزلقة. بعمل 2 سلسلة وبشتغل في تاني عمود 2 سلسلة، واسيب عمود واشتغل في التاني برضو 2 سلسلة، واحد عمود بلفة، 2 سلسلة، بسيب عمود واشتغل اللي وراه عمود بلفة، 2 سلسلة، بسيب عمود واشتغل اللي وراه عمود بلفة، 2 سلسلة، وباخد العمود الاخراني ما اشتغلش على الاخر، واخد العمود في ال12 التانيين بشتغله وما كملوش، اللي ورا برضو بشتغله ومش بكمله، بقفلهم مع بعض بمنزلقة بالشكل ده. وببدأ اعمل كل السطر بتاعي بنفس الخطوة ديت. بكمل انا كل السطر كله بالشكل ده، وهرجع تاني اوريكم الشكل النهائي. زي ما انتم شايفين انا هي خلصت ودخلت في العمود الاخراني. بقى هي الخطوة دي اللي هوريها لكم. كان في عمود ناقص، انا جيت العمود الاخراني كده في ال12 الاخرانية، جيت وخدته بس ما كملتوش اول خطوة بس. الاتنين حلقتين جيت في الغرزة الاخرانية خالص اللي داخلة فيها العمودين، بدخل فيها وبعمل منزلقة بالشكل ده. بتاخد الاتنين مع بعض ال3 عواميد كده، باجي اخد منزلقة في الفراغ اللي وراه واعمل غرزة حشو تاني. بطلع بالسلاسل 1 2 سلسلة، باخد الخيط وعندي فراغ الاولاني دوت بسيبه، وادخل الفراغ اللي وراه التاني ده، لأ اللي وراه. تمام. باجي في نفس المكان هنا وبعمل عمود بلفة، وعمود تاني، وعمود تالت في نفس المكان. تمام. 1 2 3 سلسلة.
في نفس المكان بعمل عمود، 2 عمود بلفة، 3 عمود بلفة، 2 سلسلة، وبسيب الفراغ القصادي واروح للتاني اللي هو قبل التلات عواميد اللي مع بعض، وبعمل غرزة حشو 3 سلاسل وغرزة حشو في المكان الناحية التانية، 1 2 سلسلة، بسيب فراغ وادخل التاني واعمل عمود، 2 عمود، 3 عمود بلفة، 3 سلاسل، في نفس المكان بعمل عمود، 2 عمود، 3 عمود بلفة، 2 سلسلة وغرزة حشو في قبل ال3 سلاسل، 3 عواميد قصدي. هنكمل السطر بنفس الترتيب دوت عشان ما اطولش عليكم ويبقى الفيديو ممل وطويل. نكمل بنفس الترتيب ونفس السهولة ديت، واللي مش متأكد من شغله معايا او لسه ما استوعبش الخطوة ممكن يرجع الفيديو ويبدأ يشتغل بنفس الخطوات دي في كل مرحلة من المراحل لغاية لما يحفظها. بنيجي لاخر السطر هنا وبنشتغل منزلقة في غرزة الحشو اللي عملناها الاولانية، وبنطلع بالشكل ده. بنشتغل برضو عشان نكمل السطر اللي وراه في ال2 سلسلة اللي جايين دول، في كل سلسلة بعمل منزلقة في الاولانية بالشكل ده، ومعمل منزلقة في التانية كمان عشان اوصل للعمود الاولاني من شغلي. انا ممكن انهي الشغل في المفرش بتاعي او الكوستر في المنطقة دلوقتي اللي انا عملتها ديت، ممكن اقفله على كده، وبعدين ممكن تعملي اللي انا بعمله وتكملي او ما تكمليش براحتك. باخد 3 سلاسل واطلع بعمود وتاني عمود بشتغله بالشكل ده، وادخل في كل سلسلة من السلاسل ال3 اللي في النص، بشتغل في كل سلسلة عمود. تمام، يبقى انا عملت 3 عمود الاولانيين، وفي 3 سلاسل عملت 3 عواميد بقوا 6. كمان في العواميد اللي على جنب هنا بشتغل في كل عمود عشان يبقوا 9 عواميد. تمام بالشكل ده. جيت هنا عملت سلسلة، وجيت هنا في 3 سلاسل عملت غرزة حشو سلسلة، وبدأت اشتغل فوق كل عمود فوق كل عمود بشتغل فوق كل عمود زي ما شفنا، وفي 3 سلاسل بقى اشتغل 3 عواميد في النص، 2 3، وفوق في ال3 عواميد الناحية التانية هي بشتغلهم في نفس المكان كده، عمود 2 عمود اهو، 3 عمود. انا كده اشتغلت ال9 عواميد اللي الواضح معايا، سلسلة غرزة حشو، وبعد كده انا بكمل بعد كده بنفس الشكل ده وبنفس الترتيب كل السطر معاكم واضح طبعا وسهل جدا. نكمله الخطوة ديت وارجع اوريكم الشكل النهائي للمفرش بالشكل ده بالجمال دوت، والرقة دي شكله متناسق مع بعضه تماسك جميل، مش ناشف ولا طري اوفر، فكده شكله حلو قوي. باخد السلسلة اللي فاضلة وباجي هنا في ال3 سلاسل وبعمل غرزة في العمود منزلقة، وباجي بعمل التشطيب النهائي للفيديو بتاعي، ان انا باخد 3 سلاسل وبعمل غرزة حشو في اللي ورا، وبعدين غرزة حشو 3 سلاسل واجي هنا في الفراغ واعمل غرزة حشو 3 سلاسل وغرزة حشو في العمود، بدخل في العمود تاني واعمل غرزة حشو 3 سلاسل، وباجي اعمل غرزة حشو في النص، او تعمليها منزلقة زي ما انت عايزة. تمام، وبعدين في غرزة 3 سلاسل غرزة حشو 3 سلاسل غرزة حشو. تمام، غرزة حشو 3 سلاسل غرزة حشو. تمام اهي في كل الاماكن. وبعدين باجي هنا في
الفراغ بعمل غرزة حشو وغرزة حشو في المكان التاني برضو الفراغ. في العمود الاولاني باخد غرزة حشو، وبعدين بقى 3 سلاسل غرزة حشو في ايه، في الفراغ اللي جنبه. 3 سلاسل وغرزة حشو الفراغ اللي جنبه. 3 سلاسل وغرزة حشو الفراغ اللي جنبه. انا كده ممكن تعملي بنفس التشطيب ده وبنفس الشكل ده ايه النهاية بتاعت المفرش زي ما انت عايزة، يا اما تسيبيه زي في الخطوة اللي قبل كده، يا اما تعملي الفينش دوت زي ما انت شايفاه كده. في طريقة تانية للفينش برضو انا هوريها لك دلوقتي ممكن تعمليها. بتاخدي 1 2 3، تيجي عند وتعملي منزلقة 1 2 3. بصي بتاخدي الايه تشتغلي في الغرزة اللي من تحت دي وبتعملي فيها منزلقة، وبعدين جنبيها تعملي غرزة حشو، وبعدين تطلعي 1 2 3 في الغرزة دي. بصوا اهي تعملي فيها منزلقة بالشكل ده، وبعدين تعملي جنبيها غرزة حشو وتطلعي برضو بنفس الطريقة 2 3 اهي الغرزة اهي. بتاخديها كده على الإبرة وتطلعي بمنزلقة بالشكل ده وجنبيها غرزة حشو اهي واضحة برضو. عملتها لكم تاني اهي. تدخلي في الغرزة اللي من تحت دي وتعملي فيها منزلقة تديكي البروز اللي انتوا شايفينه دوت. ودي الطريقة التانية للفينش اهي. بصوا الشكل عامل ازاي، زي البذور كده. فانتي عندك الصلاحية تعملي الشكل ده او الشكل ده. انا وريتك الاتنين بس انا حابة اعمل الشكل الاولاني اللي بدأت بيه، فهفك دوت. بس انا وريتك الطريقة مش اكتر، بس انا حابة اعمل الشكل اللي انا بدأت بيه، شكله اشيك اكتر وعجبني اكتر يعني. فبكمل بيه السطر زي ما انا ماشية وهوريكم اهو. بصوا شكله عامل ازاي، شكله رقيق جدا وجميل وبسيط. طبعا هكمل الاخر. وانا عملت هنا غرزة حشو، باجي الناحية التانية اعمل غرزة حشو بالشكل ده. تمام. باجي في الحشو الاخرانية واعمل منزلقة واخد سلسلة وبقطع الخيط زي ما انت عايزة تقطعيه على جنب كده تقطعيه كده. انا خلصت المفرش بتاعي. تمام. ان شاء الله يكون الفيديو النهاردة خفيف وبسيط عليكم وقدرتوا تستوعبوا معايا الفكرة بتاعت النهاردة. هي سهلة جدا وقسمتها على جزئين علشان يبقى سهل وبسيط عليكم وخفيف، ما تبقاش تقيل وطويل وممل يعني. ان شاء الله يا ريت تكتبوا لي في التعليقات ان كان عجبكم الفيديو او لا، او اي طلب عايزين تطلبوا مني اعمله لكم او فيديو. والى اللقاء ان شاء الله في فيديو اخرى باذن الله. مع تحياتي جيهان الانصاري، واشوفكم قريب باذن الله.